السلام عليكم جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. جماعة، هاد المرة جيناكم بدار انا نبيعوا فيها سيدي عبد العزيز، ولاية جيجل، البلاصة exactement يسموها مشتى ارميله. مشتى ارميله. هاد الدار جماعة راهي une F3، عندها quatre façades. Bon، عندها المساحة الاجمالية 380 والمبنيه 150 متر مربع، 150 متر مربع. نحاولوا جماعة نصوروا لكم plus des informations عليها. كيما رانا درك انا مباشرة انا في الكوزينه، عندنا كوزينه ما شاء الله، فيها الغاز جماعه، عندك électricité وعندك الماء وعندك حتى الانترنت، يتوفر فيها الانترنت ما شاء الله. Bon جماعه، نحاولوا ان شاء الله دروك نبداو نصور لكم في façade واش كاين، ومن بعد نكملوا الفيديو نشوفوا plus des informations. شوفوا اطلالة ولا اروع ما شاء الله. راكم تشوفوا جماعه، راهم القرية لهنا، يعني ما شاء الله. هذه la façade الاولى، نديماريو بهذه الاولى، نزيد نصوروا لكم la façade اللي جاية على البحر. Voilà، على الجبل. Voilà، كيما راكم تشوفوا جماعة ما شاء الله، كاينه قرية راكم تشوفوا لهنايا لتحت ما شاء الله. ونزيدوا نروحوا مباشرة نصوروا la façade الزوجه. البحر جماعة راه يبان ما شاء الله، حتى مساحتها جماعه. Voilà على la cuisine، voilà على la cuisine عندها deux façades. هذه façade الاولى اللي رانا نشوفوا، والزوجة اللي كنا فيها جماعة هذه هي الاولى، façade الاولى جاية على اسمه على الجبل، وهذه هي الزوجة جماعة جاية مباشرة على البحر. فيها quatre façades، دائما نذكروا ونعاود جماعه، فيها quatre façades. كم تشوفوا راهي طوره عقاريه، راكم تشوفوا لهنا بلاصة ما شاء الله. عندك ال rez-de-chaussée تاعها فيها واحد la cave هكذا، وال premier étage عندنا هاد l'appartement اللي نحكوا عليه. نزيدو نروحو جماعة نشورو الشي اللي مازال. بسم الله، نروحو مباشرة لل douche toilette. حتى la finition جماعة راهي مقبولة. ودائما نذكر ونزيد جماعة انه هنايا تدخل ب la taille جماعة، عندك même ال box مين stationner طوموبيل. نروحو هنا مباشرة للصالون، مساحة راهي كبيرة الله يبارك جماعة ما شاء الله. والدار راهي مأهولة راس، بمعنى راهي مسكونة، يعني موش يعني مازالها ما تسكنتش، بمعنى المستفيد منها ولا راح تكون من نصيبه مباشرة يجي يسكن جماعة، مباشرة يجي يسكن. هذا هو le salon كما تشوفوا ما شاء الله، وهذا هو دائما ال hall. نعاودو نزيد نصوروه باش تشوفوا حجم المساحة تاعو. دائما من عندنا الدخلة جماعة، الغاز كيما قلنا الغاز راهو يتوفر ما شاء الله. عندنا هنايا ال chambre الاولى تاع واسمو تاع الاولاد ما شاء الله. دائما جماعة نذكروا المساحة الاجمالية تقريبا 150، راهي تفوت بشوية الله اعلم. المبنية le bâti، والمساحة الاجمالية راهي في 380 جماعة، 300 جماعة، 380. دوك نزيدو نعاودو نصوروا من الفوق باش تشوفوا واش كاين في واسمو في ال terrain، parce que ال terrain مازالها كاينه terrain واحدة اخرى كبيرة، تقدر تكون jardin، تقدر تكون بزاف حاجات. وهذه الاطلاله اللي كنا نحكوا عليها وقلت لكم تقابل الجبل وكاينه قرية بلاصة ما شاء الله. معاكم تشوفوا جماعة الله يبارك. المدرسة الابتدائية جماعة راهي متوفرة، هذه هنا راكم تشوفوا المدرسة الابتدائية، عندك واسمو بزاف حاجات protégé ما شاء الله. وهذه هي جماعة اللي الحدود تاعها باش نوضحوا، عندك كيما هكذا جماعة كما ممكن تشوفوا في الفيديو la clôture تاعها وين راهي رايحة ونجو منها، يعني بمعنى هذه كامل terrain، هذه كامل terrain تستغلها، يعني كل واحد واسمو هو التخطيط تاعو، يحب يزيد يبني فيها، يحب يعاود يدير la clôture بالحيط ويديرها jardin يقعد فيها، يقدر يزرع فيها اشجار مثمرة. L'essentiel هذه ترجع على التخمام تاع كل واحد. L'essentiel راكم تشوفوا جماعة بلاصة ما شاء الله. دوك نزيدو نطلعوا الفوق جماعة، نحاول نزيد نوضح لكم الفيديو exactement واش كاين من تما. Maintenant راح تكون الصورة اوضح فيما بحر وفيما يخص les façades، les quatre façades. خليكم معايا جماعة ان شاء الله، دوك نكملوا الفيديو ونوليو.